Adım Servet Yusufoğlu. Kızılay Toplum Merkezi'nde örgü eğitmeni olarak çalışıyorum. Kızılay bize engelli çocuklar için atkı örelim fikriyle geldiği zaman öğrencilerimizle paylaştık. Hem ben hem onlar çok sevindik. Çok güzel katılım sağladılar. Kimisi annesiyle, kimisi kız kardeşiyle, kimisi komşusuyla beraber örmeye başladı. Merhaba. Hoş geldiniz derse. Modelimi düz trabzandan seçtim. أنا أنجي حمزة، جيت من سوريا من 7 سنوات أنا وعائلتي. طبعا تعرفت على مركز الهلال الأحمر، بدأوا بدهم يعملوا بمساعدة إنه لفحات يقدموها للمعاقين الموجودين هون، فانبسطت كثير وتشجعت بهالعمل. حسيت إنه هدول المعاقين هن يعني الواحد إذا اشتغل لهم بيشعرهم بالفرح بالسعادة. عالم هدول ناس، أشخاص خلقوا أبرياء، يعني ما لهم سبب، ما إلهم أي عذر بهذا الكون إنه خلقوا بهالسبب، ولكن عطف وحنان زرعته باللفحة اللي اشتغلتها إن شاء الله بتدفيهم وبتسعدهم وبتفرحهم. وبتشكر مركز الهلال الأحمر على هالعمل اللي قاموا فيه.